بابا انجليزي. اقول لك انا ضال اقرا، اطلع اريد شي. البارحة امتحنونا علوم، كل الاسئلة جاوبتي. سألوك البارحة شنو؟ قالوا لي الدجاجة تبيض لو تلد، قلت لهم تلد. والسؤال الثاني؟ قالوا لي البقرة تسوي حليب لو روبه؟ قلت له؟ قلت لهم لا حليب ولا روبه، تسوي لبن. والله العظيم صحيح، شلون عرفته؟ هم مو يجيبوا لنا كاسة روبه؟ صح. هم تسوي صار لبن. تتوقع درجتك ايش قد؟ 0، حط لها 1 صار 10. حدور هسه احنا راح نقرا انجليزي، انا راح ارجع اقريك. هذا سهل. سهل ما يخالف، راح اشط عليك شروط انا. اقرا واحفظ زين يا ماي العيون، من ال A لحد ال Z. 26. لو ما حفظت اليوم صدقني ما تهون، بعيونك يخلي تراب وبالحلق صابون. انا راضي بالانجليزي، اسكت وخليها، انجح من اسكت وخليها. هم راح اسكت واخليها، راح احفظك. يلا. نبدا، مكتوب قدام جاك. جاك الموت يا تارك الصلاة. جاك الموت يا تارك الصلاة. حدور انا جاي اعلم انجليزي، لا جزعني وانا وراي طلعه. بوست. بوست ايدي امك اليوم. حدوري اليوم اني بست ايد امي، اترجاك اترجاك خلنا اقريك لان وراي طلعه. سودتو. سودت وجوهنا، الله يسوي وجوهك. الله يسود وجهك ويسود وجهي، العقوبة راح اسويها فيك. هسه نبدي بعد هبني. How are you؟ محسن طق اخوك. طق اخوك. راضي؟ لا بعدين. Oh my God، ايش بيك دوخت راسي؟ صار امتحان اليوم عندك اساسي، ما ينحفظ في النوم والحفظ قاسي، شيب الشعر الايد والشعر راسي. عليك وتحياتي، لازم اعمل لك تمثال، انسان طيب زي حالاتي، ليه وصلته لأسوأ حال؟ ده برافو عليك وتحياتي، لازم اعمل لك تمثال، انسان طيب. ان شاء الله عجبكم الفيديو وضغطوا واشتراك في القناة.